السلام عليكم حبيباتي الغاليات، السلام عليكم متتبعاتي الوفيات. اليوم جيت لكم بفيديو جديد. في هذا الفيديو راح نحط لكم بعض المشتريات تاعي اللي راني نحضر فيهم شهر رمضان ان شاء الله الا خلانا ربي حيين. اول حاجة نفتح لكم هذا الكيس اللي فيه هذوما العلب. في هذه la boîte راني شريت فيها فناجل، la boîte ال deuxième شريت فيها غرفة تاع الحليب. هادو شحال وانا حابة نشريهم، mais كان السعر تاعهم شوية غالي. دوك الحمد لله الاسعار راها في انخفاض مستمر، وان شاء الله كامل تشريو واش حابين، وكل وحده في قلبها حاجة وحابة تشريها ان شاء الله ربي يسهل لها وتشريها. Bon، هادو هما الفناجل اللي حضرت لكم عليهم باللون الاسود. انا من محبات اللون الاسود، كل شيء عندي في الدار اللون تاعو اسود للاسف، نحب اللون الاسود. Bon، هادو الفناجل صغار وظراف، mais المشكل تاعهم ما عندهمش les soucoupes تاعهم. على خلاف ان شاء الله راني نشريهم parce que راني لقيتهم بعد في نفس المحل يبيع فيهم، mais شوية السعر تاعهم زايد، نستناهم حتى ينقصوا شوية ونشريهم. هكذاك من راس العام بربي ان شاء الله راح يزيدوا يطيحوا الاسعار، بالك نقدر نشريهم. المهم كما قلت لكم هنا العلبة الثانية فيها الغرفة بعدها من نفس الموديل واللون الاسود كما هدرت لكم. والله الحمد لله كنت تبقى الاسعار كما هك، الحمد لله كل واحد يشري واش في قلبه. طموا شوية دراهم، نقصوا كدا وكدا وشريو. رانا كامل نشريو من دراهمنا، ماشي غير من دراهم ولا من الشهريات تاع الازواج تاعنا، رانا نلمو هكذا بشوية شوية ونشريو الحاجة اللي حابينها. هاي الغرفيه تاعو والله تهبل، قمة في الاناقة. دوك نوريها لكم مع الفنجان باش تشوفوا الحجم تاع الفنجان par rapport مع الغرفيه تاع الحليب، en même temps باش يبان لكم الشكل مليح. شوفوا تهبل. كاين نفس هذا الموديل في اللون الابيض، mais ما حبيتش نشري الابيض، عندي déjà service في ال blanc وال doré، حبيت نبدل. وان شاء الله مرة خلاف نزيد نلم ونشري سميتها كما قلت لكم، نشري لهم les soucoupes لي من تحت باش نكمل ال service. Bon، شريت هادو زادا les plateaux هذا ولا ما على باليش واش تسموهم، تاع الحلويات تاع dessert تاع متعددة الاستعمالات. هذه الحاجة اللي عجبتني فيهم، وزيد اللون تاعهم doré مليح يهبل، اللي راهم tendance دركا. صح هادو عندهم مدة شوية من اللي شريتهم، كانوا غاليين شوية الوقت هذاك، شريتهم ب30,000، mais دوك شوية طاحوا. كاين هادو زادا les cœurs عفوا، هادو بعد باللون الاسود شريتهم، هادو زادا عندهم مدة. شوفوا كيف شحال يجيو باهيين مع ال doré. هادو باش نحط فيهم حميص ولا la sauce الحمراء هذيك اللي تجي حارة. شريت تاني واحد صحونة صغار des bols هكذا comme des bols، عمرها لي ب70 sachets باش تلقى الصحن تاعك هكذا باش ما العبد ما يطيحولوش. ها هادو les bols زادا باللون الاسود يهبلو، la marque Luminarc هاي مليحة. هاو الحجم تاعهم باين. هادو زادا يصلحوا للجاري، شوربة هكذا، شوربة فريك، ولا تقدر تحط فيهم زادا dessert. شوفوا شحال يجيو شابين، اللون الاسود مع اللون الذهبي روعة، قمة في الاناقة. قولوا لي واش رايكم البنات، ما تنساوش التعليقات، ما تنساوش les j'aime. اللي التحقت بالقناة جديدة تخلي لي تعليق تقول لي واش رايها في القناة، واش رايها في المشتريات، واش رايكم في هذا النوع من الفيديوهات، parce que مازالوا عندي مشتريات وراني راح نحطهم على اجزاء هكذا باش ما نطول لكمش في les vidéos ونبدلوا شوية. هنا زادا شريت هادو مسحونه شوية غماق، زادا هادو 28,000 الواحد. نسيت ما عطيتكمش الاسعار الاولى. Bon، الفناجل شريتهم 12,000، الغرافة 20,000. كي نقول لك 12,000 يعني الفنجان الواحد، 20,000 غرفية الوحدة. هادو les plateaux dorés 30,000 الوحدة، هادو les cœurs 12,000 الوحدة، هادو les bols 25 الوحدة، شريت ربعة 25,000، تسمى جاوني ب100,000. هادو صحونة 28,000 الواحد. ما عليهمش الاسعار كما نقول لك مقبولين، طاحوا شوية ماشي كيما كانوا. شريت هذه تاني تاع الزجاج عجبتني، هذه زاده شريتها عندها مده، تاع الحلوى، تحبي تحطي فيها les bonbons ولا تحطي فيها زاده مكسرات. هو الحجم تاعها مليح، ما هي كبيرة بزاف ما هي صغيرة بزاف، بالك ما تبان لكمش mais الحجم تاعها مليح. ما نحبش انا حاجة كبيرة بزاف بعد ما نلقاش بما نعمرها. ديما قدر تكون متوسطه الحجم، العبد يقدر يعمرها ب les bonbons، شوية كاوكاو شوية مكسرات، وهي رايحة يزين بها la table في السهرة. مع هادو les bols كش ما نحطو فيهم dessert ولا. شريت زاده هذه، لقيت الناس يشرو فيها شريتها، لقيتها 10,000. هي bon ماشي ملوح مشلوح، هذا نجارة فقط، mais الشكل تاعها مليح. شريت تاني هادو pardon les serviettes هادو تاع اليدين، عجبتني la couleur فيها noir و ال blanc، كيما قلت لكم انا نحب كلشي بال noir. شريت هادو les plateaux زاده، bon هذا ماشي لوح، هذا كيما قلت لكم نجارة، mais هادو عجبوني. كاين هذا وكاين الكبير عليه، 45,000 مع بعضهم. هاو الحجم تاعو. بربي ان شاء الله راح ندير لهم une décoration هكذا ونوريه لكم، ما راحش نستعملهم هكذا كيما راهم parce que ما فيهم حتى ديكور. كيما قلت لكم هادو بربي ان شاء الله راني راح ندير لهم واحد ال décoration ومن بعد الساعة نستعملهم، parce que هكذا même مليح mais نقدر نديكوريهم اكثر. هادو هما المشتريات تاعي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. هذا الجزء الاول، مازال جزء اخر باذن الله راني راح نزيد نحط لكم هكذا باش ما نطول لكمش في les vidéos، واللي ما شافش les vidéos تاعي يشوفهم. مش راح نقول لكم، ان شاء الله كل واحد ربي يوصلوا للشي اللي حابو، وان شاء الله ربي يوصلنا كامل لرمضان حيين قادرين، نصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. شوفوا هنا كيفاش كي حطيت هادو les cœurs شحال جاو شابين مع ال doré، وهادو زادا les bols دوك نوريهم لكم. دوك بربي ان شاء الله كل ما نشري حاجة نصورها لكم. Bien sûr انا ما رانيش نشري كل شيء مع بعضها، اني كل خطره نشري حاجة، مين نخرج نشري حاجة. هادو باش نقول لكم تقريبا اغلب الاواني تاعي، حنا هنا من ولاية سكيكدة اغلب الاواني تاعي نشريهم من هذاك الحانوت تاع القسنطيني اللي مقابل تكنيكوم، في حي مرج الديب. هذاك هو اللي نشري من عنده انا الاواني، الماعن تاعي كامل تقريبا نشريهم.